عييتي ما تصيفط des emails كل مرة les fournisseurs ديالكم ما يجاوبوكش وتبقى تابعهم، عندي لك الحل، واحد الروبو اللي غيبقى تابعهم تيجيب réponse من عندهم. غتخدم بهاد ال tool هادي n8n اللي غتمكنك انك تصيفط automatiser les emails لل suppliers كل يومين كل 3 ايام، تصيفط follow up emails على حساب le choix ديالك، واش 3 ايام 4 ايام يومين et cetera. استعمل manual trigger ولا webhook ملي تصيفط اول ايميل. صيفط ايميل في Gmail Node، après دير واحد ال délai ديال يومين ولا 3 ايام على حسب le choix ديالك. استعمل search function ديال Gmail باش تشوف واش جاوب ولا مازال، الا ما جاوبش loopy back باش تصيفط ال reminder، ولا جاوب la fin ديال ال workflow. وتقدر حتى traquer شحال من reminder اللي تصاف، comme ça تعرف واش تبلاكليستي هاد ال supplier هذا ولا تكمل الخدمة معاه. هاد ال solution هادي غتعرف بقيمتها ملي يكون عندك واحد 10 ديال ال suppliers، وكل مرة تخيل معايا 10 ديال ال suppliers كل مرة خصك تصيفط لهم follow up كل واحد فيهم وتتبعوه et cetera. الا تاوتوماتيزيتيها بهاد la méthode هادي غادي تهنى من هاد القضية هادي définitivement. ما عرفتش واش وصلت ال message مزيان خلال ال reel بحال هكا ودرت غير واحد la description ديال les étapes، sinon ما عرفتش واش ندير فيديو يوتيوب فين نشرح pratiquement، نشاري معكم l'écran ديال ال PC ديال كيفاش دير هاد ال workflow هذا في n8n.